البارح منين جات المباراة ديال الكونغو، حنا قبل من المباراة ديال الكونغو، من مورا الماتش ديال المغرب تلعب ماتش ديال الكونغو، وجيت عندك هنا قلت لك منير attention. attention، راه هاد الفرقة هادي راه تفرجت فيها، le rythme باش كتلعب وديك القوة البدنية وهذا، راه خصنا نكونوا مهيئين. غدا كنت كنقول لك بان راه من بعد حنا في ال deuxième match عندنا غادي يكون عندنا un vrai test، و c'est vrai البارح كان عندك un vrai test مع منتخب اللي بين البارح على انه منتخب ليس بالمنتخب السهل، ومن المباريات اللي كنا كنلعبوا معاه تاريخيا مباريات اللي هي كانت صعيبه. قدرنا ندخلوا في المباراة في الاول، احسن سيناريو هو اللي وقع البارح، وفي الدقيقة 5 من بعد التوقف ديال العطب اللي وقع الحكم قدرتي تسجل هدف. دخلات ما زدناش من مورا، جات النصيري واحد deux occasions je crois، ما استغليناش هذاك الوقت الفراغ. واش des occasions nettes جاو النصيري؟ ماشي nettes، وحده اللي كنقول دار contrôle، c'est mauvais contrôle، خرج لها ال gardien وداها. الكره ديال الراس هذيك كانت قبل من الهدف، كون ضربها في جهة كانت تقدر تدخل، ضربها في وسط عند، راه ماشي الحكم ماشي ال gardien اللي جبدها، هو النصيري اللي ضربها في وسط عند le gardien de but. هادو هما les occasions اللي كنظن اللي كنا نقدروا نقولوا حنا جاونا، حيث اعتمدنا على الجهة اليمنى فين كاين حكيمي وفين كاين زياش. زياش يمكن منير انا بالنسبة ليا البارح البداية ديالو بالطريقة اللي بدا بها وذاك le shoot اللي دار. انا نعطيك رقم على زياش، دار جوج ديال الحوايج في هذا الماتش. داك ال passe اللي كان نصيري يضربها بالراس خرجت ال corner. ضرب ال corner ما كاين مشكل. ثم واحد الكره كانت جاتو في نفس البلاصة وخدا l'initiative ودار le tir. ضربها. فقط. اي عرفت. من غيره المدابزات. واحد le tacle داروا في deuxième mi-temps فاش داروا واحد ال sprint وجاب واحد الكره وغادي بها. لا باش نقول لك هادشي اللي دار زياش. لا شوف، حنا كندويو دابا، كندويو على الماتش كامل، الماتش كامل منير. من بعد الاصابة جات ضربه جزاء بالنسبة للكونغو الديمقراطية، كتضيع ضربه العارضه، ولكن كيبان واحد المنتخب اللي ما باغيش يحضر يديه من خلال يعني كيفاش كيواجهك وكيفاش بقى ضاغط عليك، وضيعوا هما محاولات في ال deuxième première mi-temps قبل كاع ما يجيهم البينالتي. الا عقلتي جاوهم واحد des occasions وضيعوهم. ماشي في المستوى ديال المحاولات اللي جاو في deuxième mi-temps. ماشي بحال en في deuxième mi-temps. يمكن المنتظر من وليد الركراكي هو العلاج ديال دوك 11. بكل صراحة اش كنتي كتسنى انت فاش كنتي كتفرج؟ des changements اللي يكونوا. هذا كنهضر معاك ذاك النهار وقلت لك انا عطيتك واحد l'exemple بهذا الشمال افريقيا وجنوب الصحراء، ملي تيكون عندك des idoles c'est rare باش كتقدر تاخذ فيهم قرارات، يعني كيف واش فهمتيني؟ مفهومه هادي. راه هي اللي يعني ما نقدرش نخرج صلاح، ما نقدرش نخرج محرز، ما نقدرش نخرج زياش. فهمتي؟ يمكن ذاك النهار هذاك المدرب راه خرج محرز والناس راه بدات كتعرف، حيت وبداو كيعيقوا. مازال غادي نقول لك واحد القضية باش نوضح الناس اللي كيستمعوا لينا على ان la Coupe d'Afrique اليوم غادي تولي الفريق المنتخب اللي غيربحها هو ذاك الفريق المنتخب اللي عنده واحد المدرب وكيامن بالمجموعة، ماشي الفرد، ما عندوش الفرد. و l'exemple هو ال Cap-Vert. الله الله. دابا راه فريق اللي هذه 5 سنوات هو مجموع، 5 سنوات هو كيمارس، عندهم عائلة بعضياتهم، لعابه معروفين. انا كنقول لك اش كاين دابا، عقل على هادشي اللي تنقول لك وسجلوا. Cap-Vert غادي يكون واحد الحصان الاسود بالنسبة لاي منتخب غادي يتلاقى معاه، وراه غادي يقدر يخلق مشكل حتى la Côte d'Ivoire. بعدا عنده اليوم مع مصر. باش نقول لك انايا يعني واخا نرجعوا للمنتخب، الله يجازيك بخير. قلت لك دوينا على les changements. les changements انا نعطيك غير الراي ديالك في هذه النقطة. فاش كنا البارح في الماتش انا اش كان كيبان لي والله اعلم، حكم كنعرفوا الفكر. قلت غادي يسبق زياش هو الاول، ما يطلع ما يدخلش كاع. قلت هذاك l'axe اللي فيه جوج غيوليو ثلاثة، يقدر يزيدهم الثالث وغادي ترجع لك العقيدة ديال الاولى ديال قطر. دافع وتسنى. انا هذا الشيء اللي كنت كنتسنى. هضرتي على السلاح، فما نساوش بان في قطر كان عندك بانون وكان عندك داري وكان عندك ياميق، وكان عندك ياميق. تصور معايا هادو كلهم احتاجيتيهم في la Coupe du Monde. لقيتي اللي جات la blessure لسايس ونايف وبزاف احتاجيناهم. attention بداك الشيء اللي قسم الله راه مشاو، قسم الله مشاو ودخلوا. حتى un certain تفرقعوا كاملين. جبران حتى هو في الاخر، حتى هو لقيتي ليه كيفاش، وهادو كلهم عندهم الحس الدفاعي. البارح بالنسبة لي انا، واش انت كيبان لك في عدلي وفي هذوك les autres اللي عندك في le banc، واش قادرين زعما يدافعوا معاك؟ بكل صراحة لا. علاش ما كيتوفروش بعدا حتى على شي البنية اللي كنتكلموا عليها؟ راه قلت لك انا اوناحي راه كيلقى مشاكل. وقاف لي على هذه، لانه بزاف ديال الناس اللي كيكونوا سمعوا منهم شي ناس اللي كنقول راه كيفهموا في الكره، ولكن رغم ذلك واش كيتعاموا ولا كينساو. الله يجازيك بخير السي فخر الدين الا ما شرح لي هذه النقطة هذه. غادي نجرك شي شويه، ولكن هي راه عندها علاقة بالطقس والحرارة والرطوبة وداك الشيء. كيقول لك لا، راه حتى هاد اللاعبين الافارقة حتى هما راه في l'Europe. واش لا لا، واش الفرق بين شمال افريقي كيف كنقولوا ماشي عنصرية، هذا التسمية اللي معطيه الجنس الابيض، واش بحالو بحال les blacks الجنس الاسود في l'adaptation في التعامل مع الحراره؟ ولكن نسيتي واحد القضية اللي هي لانه هادو كنقولوا ذاك الانسان ابن بيئته. لا، انسان ابن بيئته، ابن بيئته. هاد الناس l'origine ديالو، l'origine ديالو هو تما افريقيا. كاين واحد القضية كتعاونهم هما اكثر، البنية الجسدية، الله يرحم الوالدين، اللي كيتوفروا عليها هاد الناس. حيت ملي كتشدهم الكاميرا وكتشوفهم لاعبين، ملي كتشوف البنية الجسدية، رجلين اللي عاطيها ليه الله، اللي عاطيها ليه الله d'origine، داك الصدر اللي عاطيه الله. شوف غير من خلال التدخلات اللي كتوقع لهم، كتقول انا كنغمض عيني تنقولوا حاج غينوض، حتى كيبان لك هو وقف d'origine. زائد المكانة اللي كيلعبوا في اوروبا، اغلبية ديالهم كتضرب تماره مزيان، كتشوفهم في التدخلات كيعتمدوا عليهم المدربين. وهذا الشيء علاش كيديوهم؟ غنقول لك علاش كيجيبوهم. كيجيبوا على اساس un porteur d'eau. La plupart في اللاعبين ديال جنوب الصحراء اذا كان في l'attaque، والله منير ما دار واحد 30 محاولة في الماتش لا بقى titulaire. ما كيلعبوهمش على الجمالية ديال عينيهم ولا الزين. بالمقابل كتلقى المدافعين، كتلقى les milieux défensifs. انا نعطيك واحد l'exemple وندوز عاوتاني، واسمح لي انا كنعرج بك مره، نعطيك مثال. حنا هذا هو الهدف من النقاش. انا كنعرج بك كيسيي، والله العظيم الا خطفتيها لي من فمي، فرانك كيسي. واش هو كيسيي ديال دابا اللي شتي في لا la Côte d'Ivoire؟ هنا ابن بيئته دابا هنا كيسيي دابا اللي لعب في السعودية واللي عاوناتو، واللي كان في البارسا، واللي عاوناتو هذاك الطقس اللي مشى ليه ديال السعودية ما يدي منه لا حق لا باطل. هذاك ال climat هو غيجي هنايا كتلقاه كيضرب تماره اوني بري. داك كيسي الفنان غادي يخرج لك واحد كيسي واحد اخر. شنو هو هذا كيسي اللي غادي يخرج؟ كيسي اللي كيقول لك انا كيتضارب مع كيطيح وينوض. مول كتقولوا انتم الكواريه الخدمة المسخه. Voilà بالنسبة l'entraîneur ديك انا كنقول بانه الدراري اللي عندنا حنا techniquement sont forts. وناحي ديال مارسي راه واحد اللاعب البارح كان كيلعب، راه كيلعب مع وناحي في مارسي. ماشي هو سميتو تيهضروا عليه، تيقول لك بان شوف كاين واحد الاختلاف. حط ليا الدراري صفهم ليا وناحي وعدلي وكاع دوك الدراري خنوس، حيد غير زلزولي، حيد على المرابط شوية القلده، وحيد البنية ديالو، البنية اللي شوية كده. راه à part هادو راه كاع الدراري اللي عندك دراري البنية الجسدية ديالهم ماشي des profils ديال هاد les conditions، عندهم des profils ديال الدراري اللي كويريه اللي بغيتي يقدر يحطها contrôle، يدير un dribble، ولكن حطو في الجو ديالو. جبتيه من واحد الميادين، جبتيه من قطر، لا جبتيه من l'Europe، جبتيه من بلاتي كيفاش كيتعامل تمايا، كيفاش انا كندوي على دوك الناس اللي كانوا وكنا كنقول لهم هنا شحال واحد ما كانش كيدير فيك الثقة، تيقول لك هادو كيخربقوا، حيت quatrième في la Coupe du monde خصك تمشي Coupe d'Afrique تجيبها بحال دابا كنقولوا حنا، تقول لهم عطوها لي وراها، الله يرضي عليك، تمشي مع الصباح ما نعشي يعطيوها لك، يقول لك خذها راه انتم اللي غادي، انتم حنا اللي غنديوها، alors que هما عارفين بان la Coupe d'Afrique c'est autre chose. اذا هنا هاد الدراري غيتمحلوا باش غيتمحلوا بال physique، بدوك التدخلات القوية، بدوك بحال دابا les duels. الا بغيتي ديها منير خصك تهز البحر هذاك تفرق عليه راسو، داك الدم اللي كان كيخرج يمكن كتقول انت محاش يكمل. انا ال contact اللي تعجبت لي كيفاش كيفاش تخرج داك الدم بعدا كيخرج بالحرارة. الا كان الدم ولا عطى بيلانتي، الا كان منير راه ولا عطى بيلانتي هذاك الدم. الا كان جيت هنايا بحدا الحجبان، هذه هي البلاصة اللي عندنا حنا رطبه، واخا le geste ديال سميتو اللي املاح، الا عاودتي الكره راه le geste ديالو راه كيدار في الكره، هو عاد تهزو دار يديه، راه كون ما الدم. ما كاينش بينالتي. ما كاينش بينالتي، عرفت باش نقول لك. اذا هاد les contacts حزموا ليه راسو، داروا ليه، دخل بدا كيضرب بالراس عاوتاني بهذاك الراس محزوم. يعني هنا كيبان لك بانه هاد الناس حنا راه عارفين حنا فين غاديين. القارة ديالنا هادي. البارح هذا c'est un match نقدر نقول لك رب ضارة نافعة. درس. نقول لك علاش غيتخاد اللهم هذاك الشيء اللي شتي البارح وهذيك تماره وهذاك كل شيء باش تعرف راه اللي جاي صعب من داك الشيء اللي داز البارح. حيت دابا راه ما كاينش، دابا ما كاين اجمع حوايجك اللي ما عندوش 24 27. كنقول لك انا 27 كي قلتي انت، انا باقي كنقول 24 27 تعتمد عليها. انا مع كامل الاسف كنت كنتمنى دابا اللي عطى الله عطاه، انا كنقولوا ما باقيش نديروا اختيارات صافي من الاحسن. عرفتي علاش؟ لانه كان بالامكان تشوف défenseur ا بهاد المقاييس بالمعايير ديال هذا الفضاء صافي مفهومه. اللي لاعبين la Coupe d'Afrique تا هما وعندهم تجارب ويكونوا تا هما حاضرين وكيديروا، لكن ما عندك ما دير. دابا خاص الركراكي يجيري ما تبقى من. كنشكرك اللي وضحتي هذه النقطة هذه. وحاجه اخرى باش الناس ما يبقاوش. الصديق ديالنا اللي دوز اللي هضر معنا على النصيري، انا بالنسبة ليا وانا والله العظيم ما كاينش مشكل الا عطاني البديل ديال النصيري نقول لي شابو ليك. بالنسبة ليا دابا في تواجدنا في Coupe d'Afrique ما عندناش شي joueur اللي يقدر يتهز مع اللعابه بالراس. الكعبي ما عندوش la détente اللي عند النصيري. الكعبي c'est pas le style ديال النصيري. النصيري c'est un bagarreur كيقدر يتهز وكيدير. يمكن حاليا راه غادي تكون عنده la dernière هي Coupe d'Afrique، لان هادو اللعابه اللي مشاو معاك راه قلنا هذاك النهار غتحيد منهم واحد 6 ولا 5 ولا je sais pas combien تقريبا واحد 4 كاع ولا 4 وتوجد عاوتاني l'équipe ديالك. ولكن دابا انا كندوي مع الصديق ديالنا اللي تيقول لك واش utile n'est pas utile، انا كنقول ليه على حساب نكون مدرب ونكون حنا كندور راه اللي غندخل الاولاني نصيري. علاش؟ على حساب داكشي اللي عندي في المجموعة. الا توفرت ليه هو un autre avant-centre عندي في الفرقة، هو سرح عينيك واش كاين داخل المجموعة ولا خارج المجموعة. اللي بنقول ليه انا بغيت ندير الاختيار à part اللي كيهضروا عليه دائما وكنقولوا حنا كنزيدوا عليه حمد الله. حمد الله في هاد les conditions راه ما غاديش يعطيك، ولكن هو غادي يعطيك تا هو بحالو بحال. وحمد الله كان ضحية ال système باش كيلعب الركراكي. الله يرضي عليك. دابا حنا ما الخلاف اللي انا مع الصديق ديالنا، واخا حنا كي قلتي الراي ديالو ما عمرنا ما نكونوا ضده، هو عنده الشوفه ديالو وحنا عندنا الشوفه ديالنا. يمكن البارحة منير بعد ما كنا غادي نقدروا ننتصروا كنا غنقدروا نخسروا، كنا غادي نهزموا. الحمد لله كان داك التدخل ديال بونو، الكره اللي دار هذاك ال talon لقات اللعاب ديالنا جاب الله، كون ما دارش ال talon وداز تا منير كانت تقدر تسجل. يعني هادو حويجات. اذا الحمد لله نقولوا حنا بالنسبة لنا البارح مزيان، خرجنا 1-1 وما خرجناش منهزمين، لان كيف كنا نقدروا ننتصروا كنا نقدروا نهزموا. اذا تعادل راه باش ما نتشمتوش، تعادل راه كان في صالحنا. مزيان بحال هذا الشيء تعيشوا هذه المجموعة. انا بغيت الجولة الثانية مزيان اللي وقع هذا الشيء، ومزيان اللي الماتش كان بهذه الحرارة بهاد les conditions بكل شيء، باش تعرف راسك راه la Coupe d'Afrique منير c'est pas راه كتلعب على محاولات وعلى ضغط وعلى بزاف على des duels، وما كتلعبش على واحد occasion ولا un petit pont ولا شي حاجة، كتلعب على 90 90 90 90 حتى كتوصل للمبتغى ديالك. هي راه ما فيهاش un seul match ونجلسوا ونبداو نقولوا oui لا. علاش كنقول لنا انا ديما تنقول هنايا ملي تبغوا تناقشوا الله يرضي عليكم ناقشوا 90 دقيقة. نهار غنبداو شوف، نهار غيتعلم الانسان يبدا يناقش 90 دقيقة ديال الماتش، والله العظيم منير اللي غادي نبقاو غاديين وكنديروا. دابا حيدنا ذاك الماتش ديال تنزانيا مشى هذاك، malgré انه الكثير رشح فيه بانه سمعتي يا منير قال لك حكا وراك عقلتي مع العلم، ولكن ما تلومش كل واحد وكيفاش. ولكن مزيان راه حنا دابا راه ها هو اللي تفرج البارح، ها هو صابحين الناس تيتلاقاو معايا انايا البارح مع العشية مورا الماتش واليوم الصباح عندهم لغة اخرى. ولكن ما يكونش عاوتاني ذاك التطرف. لا انا مع تنزانيا كانوا واعرين، والبارح هذا ما عارفش وهذا زرق وهذا ما عارفش هذا. لا هاد النوعية راه كتمشي مع هذيك. مع اللحظه. لا ماشي مع اللحظه، ما عندك ما دير ليه، هو كيشوف ديك ساعة ونص، يا اما يقول لك راه ناري على ماتش كي داير وهذاك الشيء، ولا يقول لك ناري البارح راه بداو كره. هادشي اللي وقع. مع الاسف. لكن الا عندك انت عين تقنيه، راه c'est un match اللي في الصالح ديال المنتخب المغربي، بحال خديتي واحد التصرفيقه وغادي نفيقك من داك النوم ديالك اللي انت واقيلا جاي غتكون بحال دابا زياش. واش هذاك le jeu بحال هكا غادي يوكلك الخبز؟ لا نهائيا نهائيا. وتبقى الدار مع سميتو، خليتي ومشيتي للحكام ومشيتي سميتو، attention راه ماشي هو هذا la Coupe d'Afrique، c'est pas ça. انت قلتيها، la Coupe d'Afrique خصنا بعدا نكونوا بمجموعه وكنضاربوا. واللي ما بغاوش يفهموا الناس، la Coupe d'Afrique راه واحد النوعية خاصة من اللاعبين. صافي. حيت المعايير ديال كتلعب في مانشستر سيتي ولا كتلعب مع لا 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 لا، ما كايناش هنا نهائيا. وما تلقاش دابا حتى عند وكل شيء. والله العظيم. ارد البال، ونبغي الناس اللي كيستمعوا ليا يبقاو يسمعوا، لا بعض اللاعبين فين كيلعبوا والمكانة ديالهم اللي كنتفرجوا انا في l'Europe، في championnat de France، المانيا ولا الانجليز، وكتقول لا محاش، كتقول محاش محالوش هو هذا. يا اما كتلقى هذاك اللي لاعب في l'Europe في haut niveau، ولكن هنا كيبان عادي، ما عندي ما نسى. ولا داك اللي كيبان performant هنا وكتلقاه في troisième division ديال الانجليز. وديال هما اللي كاينين البارح troisième، deuxième division. هاد الفرقة اللي كنهضروا عليها وقيله واش je sais pas واش زامبيا ولا ناميبيا ولا هذا، عندهم لعابه في حتى هذا سميتو في l'Espagne troisième division. troisième division.